بايا جامعة وسعداي جامعة وسعدان وإلا إذا روسيتا وتابوك مودتي بوك الآن جامعة لا تلاقين قرمي بوك لغتغي أنا عشرين PDF أقوطا PDF والله ما أقاني دقاها وين معك سميرتا بحلي بريقة هيسكو ليسكا دقاها وين روسيتا ما أقاني قال أنت سوفريس سؤالك ويدينا حتى كجباب ويسد ننديار ونقول هاي وحارب تدويدي سؤال شكوة ويدينا بحيث هاي طبعا لو قدر طبعا لقجر اللباتن ميقوان أنا حسابته مسكو في يعني لكن ما دام طويال بدن شك تصدنا وشك سنة oo xisaabta ku darka eed masaan ka tahay حساب لما تقانا إنجليش عربي وسويدي okay ingiriisi rabtaa ma gabadha what is past continuous tense عشرة مركي القادنا مركز كتاب كجرت واينو أنا مجوجي okay waayahay wax walba ma ka jawaabo sida maxaa ku weydiiyaa بطاقة يقول برلاست واقف عربي كجوابها okay carabiyan ku weydiinaa erayga dhaha waa dhameystireen الحمار لا يمشي إلا حمار الصومال محمود جديو هذه ويلك السرعة أفر من قاتنا وصوّدا الرز حتى نميننا الله بوني المرة رالي نبحر